السلام عليكم، شلونكم، شو اخباركم متابعينا الكرام؟ ربي يحفظكم. وياكم نبيل الموسوي والاكثر تداولا. يا جماعة، قبل ما نبلش بالخبر سوونا لايك للفيديو والاشتراك بالقناة حتى نستمر. انتشر مقطع على وسائل التواصل الاجتماعي وتظهر به اخت تعاتب اخوها الشهيد وتقول له: سلم عليك امي ومريضه وما تقدر تجيك. وحق علي مقطع يبكي تنعي يم اخوها. شوف المقطع، عليكم الله، شوف. ساعتك خويا ولا اليوم ولك لحم نزل والعظم مرهون، خايف ترى تقول لك ما لامت نفس الدوام، وياك يا الحلو اطباعك يا ابن امي، ويا سلم عليك سلم عليك لك يا مساحة سلم عليك، مريضة وما تقدر تجي. لك بديك بديك يا كون تخليت اخويا، بديك حميد يا اخويا. ويا عاركها مرتك يا اخويا عاركها. يا ولي يا ابوي، الله يصبر قلبك ان شاء الله ويرحم اخيك. حق العباس مقطع يقطع القلب.